في عالم يبحث عن التميز، تألق، لأن حضورك يصنع الفرق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معروف إن الذكاء الاصطناعي ممكن نكون مفتقدين فيه حتة اللغة العربية، لكن جوجل كان ليها رأي تاني. اطرحت حاجة اسمها جيميناي أومني. طبعا المنصة دي تقدر تستخدمها أنت أو إحنا كعرب باللغة العربية عادي جدا، بتعمل فيديوهات باللغة العربية. حتى كمان لو أنت هترفع صورتك ملامحك زي ما هي، كذلك برضو اللهجة بتاعتك بتكون، لو أنت قلت له مصري يبقى مصري، سوري يبقى سوري، سعودي يبقى سعودي. اللهجة بتبقى مظبوطة في جوجل أومني. طيب تعالوا كده نبدأ الفيديو ونتعرف على المنصة دي. أول حاجة أنت حضرتك بتعملها بتروح عندك تكتب على جوجل جيميناي أومني وبتضغط عليها ضغطة زي ما أنت شايف كده. طبعا دي شكل المنصة بالكامل، لكن هتسيبك من كل الكلام ده وتضغط عندك على تراي جيميناي أومني. تمام، ومنها بتخش عندك على منصة جيميناي بعد ما تقول له محاولة من منصة جيميناي، وبعد كده بيحولك على انشاء فيديوهات. بيقول لك هنا جرب نموذج جاهزا ووصف الفيديو في محادثه ابتكر مع امي. طبعا بتقدر انت تضيف فيديوهات زي ما انت شايف قدامك كده. ممكن تضيف صورتك امتى، يعني على سبيل المثال ان انا عاوز اضيف اي صوره ليا وانا مثلا في فيديو زي ده بالشكل ده كده. طبعا انت هتخلي صورتك مكان الشخص ده وبتنزل تحت هنا علشان تقدر تضيف الصوره، وبتقول له هنا جنريت. لكن يعني انا ليا راي تاني في الحاجات دي، لان الحاجات دي طبعا معروفه. انا محتاج ان انا اعمل سكريبت كده على منصه شات جي بي تي، وقلت له انا عايز اكتب لي سكريبت لفيديو غريب مثلا، عشان اعمله هوك واحطه هنا في جوجل اومني، ومن هنا عفوا جيميناي اومني، ومن هنا بمناسبه كاس العالم. اضغط عندك على كوبي، وبعد كده بقول له هنا فيديوهات زي ما انت شايف كده. بتختار هنا على انشاء فيديو. تمام، وبعد كده تقوم انت رايح ضايفها قدامك بالشكل اللي قدامك ده كده. طبعا تبدا تتحكم في سواء كان عايز انت الفيديو افقي ولا عمودي، يكون فيديو عادي ولا ريل. ممكن نخليه ريلز عادي، وممكن نخليه فيديو افقي بالشكل اللي قدامك ده كده. ده ملناش دعوه بيه. هنا بتضيف صوره لو انت عاوز تضيف صورتك مثلا. هنا مثلا نقول له هنا انا هضيف صورتي. تمام، وبالتالي بتروح عندك تضغط عندك على العلامه دي وتحميل. طبعا انا هنا برضو قدرت ان انا اضيف صورتي، وبعد كده بتقول له هنا ارسال. وطبعا بياخد معاك الموضوع من 3 دقايق ل 5 دقايق علشان يبدا يعمل تحليل البيانات، وبعد كده بيبدا يعمل جنريت للفيديو. انا دلوقتي هفتح الفيديو معاكم، وطبعا ممكن اعمل له داونلود. تمام، بالشكل اللي قدامك ده كده، او تعمل مشاركه للفيديو. انا هشوف الفيديو بيتكلم عن ايه. تخيل مباراة كأس العالم تبدأ دلوقتي، واحد قال النتيجة قبل أول صفارة، أول هدف طلع زي ما قال بالظبط، الكل ساب الماتش وبدأ يدور عليه. السؤال هو عرف منين؟ في حاجة غلط حصلت. أنا صحيت النهاردة ولقيت نتيجة مباراة كأس ما يبدأ، بس لما شفت الدقيقة والهدف، لو النتيجة دي طلعت الدقيقي مش مين الكتب. بصراحة الفيديو جامد. طبعا انا هحاول ان انا اخلي لك الصورة بتبقى جودة احسن من كده، لكن الملامح ما اتغيرتش وكل حاجة زي ما هي. السكريبت محطوط واتكتب واتعمل زي ما هو او زي ما احنا عايزين بالظبط. طبعا جوجل اومني طبعا بصراحة كده عدها العيب في النقطة دي. كلنا كنا بنواجه مشاكل اللغة العربية في الذكاء الاصطناعي. تلاقي اللغة متغيرة، تلاقي اللهجة كده داخلة في بعضها، بتلاقي صورتك او مفيش اي ملامح خالص بيك. اظن الملامح دلوقتي يعني يعتبر هي بالتفصيل معموله بالذكاء الاصطناعي، وتوجهات للكاميرات زي ما انت شايف كده، اتجاه للكاميرا. بصراحه حاجه احترافيه جدا يعني. انا بصراحه اول مره بصراحه افتح معاكم فيديو زي ده كده. الشرح انتهى، اتمنى يكون الشرح عجبك. يا ريت ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، واشوفكم في حلقه جديده. دمتم بخير، مع السلامه.